تبدلت برشا، لاني وليت نرى قديش عندنا مشاكل متاع استراتيجي، متاع process، تحط process بالحق. يعني وليت نشوف فما برشا عندنا مشاكل في long term vision. نحس اللي نحن نمشيو على المدى القصير برشا، ما نعرفوش نحن كبلاد وين ماشيين، شنية نظرتنا نحن كبلاد، وين نحبوا نوصلوا بالضبط، شنية القوى اللي نحبوا ان يعني نستغلوهم، شنية نقاط الضعف اللي نحبوا نلقاو لهم حلول. وليت نحس زاد اللي في تونس عندنا برشا الخلط نتاع بين المشاعر وبين الوظيفة. يعني العبد كي يبدا تعدى صبحيته خايبة ولا تعارك هو وفرد من أفراد عائلته، يعني يسمح لنفسه إنه يتجاوز الحدود معاك حريف فقط خاطره هو not in the best mood. وليت نشوف زادة في ال potential نتاع تونس، وليت نشوف قديش نحن عندنا ثروات وماناش مستغلينها الحاجات هذيا. وليت نرى فما برشا حاجات كان نمشيو نعملوهم، فما برشا حلول.